أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الله أكبر. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. الله أكبر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله. ما شاء الله بارك الله في عمرك. أحسنت حبيبي بارك الله في عمرك. ينور عليك. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا
ربي يحفظك حبيبي، ربي يحفظك ويحميك من كل شر الحاسد والحاقد ويفرج همك، وربي يفرحك بفرحتك. ما شاء الله أبو يوسف بارك الله في عمرك، اللي تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الله الله الله. ومن آياته الليل والنهار ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا ما شاء الله ضمن هجومكم استاذ صواز النوزي. نعرة تكبير، نعرة تكبير. عظمة قرآن، عظمة قرآن. تاجدار ختم نبوة، تاجدار ختم نبوة. واسجدوا واسجدوا لله الذي خلقهم إن كنتم إياه تعبدون. الله ينور عليك يا شيخ ما شاء الله. لا
كبير ما شاء الله ممتاز. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله حبيبي ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله